زي ما احنا عارفين ان الكورونا مسابتش حد في حاله، وان حركة البشرية وقفت عن الاول. انا دانيال طارق، وهكلمكم عن اكتر شركات اتضررت بسبب الكورونا. شركة ديزني هي من اكبر الشركات لانتاج الافلام. طلعت وصرحت ان الشركة قفلت كل الحدائق الترفيهية لاكتر من اسبوع في هونج كونج. وتوقعت المديرة المالية للشركة كريستين ماكارتي ان الخسارة تقريبا بمقدار 175 مليون دولار. احنا عارفين ان شركة ابل منافس قوي في السوق التكنولوجي، ومش من السهل ان الشركة توقف نشاطها، لكن بسبب وقف حركة الصناعة والنشاط في الصين اضطرت ان الشركة توقف نشاطها لان معظم مبيعات ابل في الصين. وصرح الرئيس التنفيذي لشركة ابل تيم كوك ان الشركة ستظل في حالة اغلاق احترازية، ولكن بعد ما الصين فتحت الحظر الشركة بدأت تستعيد نشاطها من تاني. زي ما احنا عارفين ان شركة هيونداي هي من خامس اكبر شركة تصنيع سيارات في العالم، وقالت ان الشركة ستتوقف خطوط الانتاج بشكل مؤقت بسبب نقص في الاجزاء الصينية. بعد ظهور كورونا كل بلد خافت على شعبها وقفلت حدودها الجوية، وشركات كتيرة لغت رحلاتها للصين، منهم دلتا ويونايتد الأمريكية. لكن الشركات الطيران موضحتش تأثير الإلغاء، وتقريبا خسرت شركة الطيران يونايتد حوالي 4% من إيراداتها من رحلاتها للصين، وخسرت شركة دلتا 3% من إيراداتها من رحلاتها للصين. والكلام ده وفقا لما ذكرته هيلانا بيكر محللة شركة الطيران في كوين للأبحاث. أكيد عارفين إن نايكي هي أكبر شركة في عالم البراندات واللبس، وإن هي كمان اتأثرت ماديا، وقالت في تصريح لها إن حوالي نصف متاجرها في الصين قفلت، والمتاجر اللي لسه فاتحة خفضت ساعات العمل، لكن محددتش المبالغ المالية اللي هتخسرها، ولكن توقعت إن الوضع المادي له تأثير على عملائها في الصين. وكمان الكورونا مسابتش الدوريات في حالها، واي تأجير بطولات رياضية ضربة اقتصادية لأي بلد. يعني مثلا لما الاتحاد الأوروبي أجل بطولة التشامبيونز ليج 2020-2021 بسبب الكورونا، ده أدى إلى خسارة مالية تقدر ب 300 مليون يورو، وإذا كان ألغاها كان كلفته 400 مليون يورو. والدوري الأمريكي لما تأجل بداية الدوري الجديد 30 يوم أدى إلى خسارة 90 مليون دولار أمريكي.